Hello everybody, I'm Lenix. I'm here today to show you some acupressure or points that you can apply pressure in your face, here on your neck and on your arm for people who have problem for high blood pressure. Okay, so you can try to do this every day in the morning and at night, and you are gonna see. Anyway, don't forget, for hypertension you have to see the doctor, take the medication and good nutrition. Okay, this is gonna help you to maintain a little bit better the blood pressure. Okay, so we're gonna start. مرحبا، معكم لينكس وعند لهيتو. هلا بدنا نحكي اليوم عن ضغط الدم. ضغط الدم يعني لا يجب الانتباه له. بأول شيء ننتبه إنه إذا عندنا ضغط الدم ولا لا، لأنه في له مشاكل أخرى مترافقة معه. بدنا نعمل هالتمارين البسيطة اللي أنتوا قاعدين بإمكانكم تسووها. أول شيء بدنا نشرح لكم شو هو ارتفاع ضغط الدم. كتير في ناس بيعانوا من ارتفاع ضغط الدم بسنوات بدون ما يشعروا بأي عرض. ضغط الدم المرتفع وغير المراقب يزيد من احتمال الإصابة بمشاكل صحية مثل النوبات القلبية والسكتة الدماغية. بيتطور ضغط الدم المرتفع بالغالب على عدة سنوات طويلة يعني، وبنهاية الأمر بيظهر عند كل الناس تقريبا. لحسن الحظ اكتشاف هالمرض سهل كتير، بالتالي بتكون السيطرة عليه ممكنة بمساعدة الأطباء. شو أعراض ارتفاع ضغط الدم؟ أول شيء أوجاع خفيفة في الرأس، وأكثر شيء هي بتيجي بمؤخرة الرأس، تحت الأذنين، ودوخة، ونزيف بالأنف بشكل بيفوق العادة. لكن هي الأعراض والعلامات تظهر عادة عندما يصل المرض مرحلة متقدمة أكثر، لحد بتشكل إنه خطر على الحياة. شو الأسباب؟ هناك عنا أول شيء نوعين من ضغط الدم. عنا فرط ضغط الدم الأولي وفرط ضغط الدم الثانوي. عنا ضغط الدم الأولي بيكون من 90 ل 95% من الحالات عند الكبار البالغين. بيميل هذا النوع بيتطور تدريجي على عدة سنوات، يعني ما بيجي مباشرة، بيجي بالتدريج. بيكون مثلا بالعمر 40 ببلش لل 50، وبعدين بصير جزء أساسي من هذا الموضوع. فرط الضغط الدم الثانوي لا، بيكون بين 5 إلى 10% من الناس اللي بتتولد هذا النوع نتيجة لمرض آخر. بيظهر عادة بشكل مفاجئ وبيسبب ضغط دم أعلى من هاللي الأولي لأنه إجا مفاجئ. شو الأمراض والأدوية؟ بنعتبر من أهم أسباب ارتفاع ضغط الدم الثانوي أمراض الكلى، أورام بالغدة الكظرية، أحيانا عيوب خلقية بالقلب، أدوية عفوا أدوية معينة مثل حبوب المنع الحمل، أدوية ضد الزكام، تخفيف الاحتقان، تخفيف الألم. طيب، وكمان مسكنات الأوجاع هي اللي بتخفف الألم، وعلى أساس بتخفف الألم بتساوي مشاكل تانية مؤذية جدا للجسم. المخدرات مثل الكوكايين والمنبهات العصبية، كله هذا مثل أفيماتريفتين أو أميفوتيمين، هدول الاثنين كتير كتير بيساعدوا لارتفاع ضغط الدم. شو عوامل الخطر؟ العوامل الخطر هي بتشمل أول شيء السن، التاريخ العائلي. السن بيزداد كل ما تقدم بالسن، كل ما يعني بيزيد التعرض للإصابة. وأكثر شيء للنساء لما بيصير بلش بسن الإياس أو سن الحكمة، لأنه بيصير في خربطة بالهرمونات وبصير بقى مشاكل تانية. عندنا التاريخ العائلي، يعني إنه قد يكون في وراثة، قد يبلش ضغط الدم من هو وصغير لأنه في عندهم المشكلة الوراثة. شو عوامل الأخطاء الخطر الأخرى يمكن نسيطر عليها؟ مثل هلا هذيك ما بنقدر نسيطر عليهم، بس هدول بنقدر نسيطر، مثل أن نرجع لكم الوزن وما أدراكم الوزن أو السمنة. كل ما كان الإنسان أعلى وزن كان بحاجة للمزيد من الدم حتى يكون قادر على إيصال الأكسجين والمواد المغذية إلى أنسجة الجسم مختلفة. وكلما كانت كمية الدم المتدفق بالأوعية الدموية أكبر كان الضغط على الشرايين أكبر. تاني شغلة انعدام النشاط البدني. اطلعوا من بيوتكم وانطلقوا، ما قدرانين تطلعوا انتوا ببيتكم تحركوا، لا توقفوا. طيب هي وتيرة عمل القلب لدى الأشخاص الذين لا يمارسون النشاط الرياضي البدني هو أعلى منها لدى الذين يمارسونه. كلما زادت سرعة عمل القلب كان القلب بحاجة إلى بذل جهد أكبر عند كل انقباض. هذا بيزيد الضغط على الشرايين، وبالإضافة لانعدام النشاط البدني، وكمان بيزيد الخطر بالسمنة. معناته صار عنا يعني حنملك المجد من جميع أطرافه. يعني شو في عنا مجال لنأذي حالنا ونساوي خطر ارتفاع التوتر الشرياني بيصير. بعدين عنا التدخين، وبعدين عنا التغذية بالصوديوم، تغذية قليلة بالبوتاسيوم، تغذية قليلة بالفيتامين د، تناول الكحول، التوتر، عنا الأمراض المزمنة والكوليسترول والقلب. Okay, so I hope so this video is very helpful for you. So I hope so you memorize these points during the morning and during the night. And please check with the doctor. It is very, very bad hypertension. The rest, have a great day. Bye bye. Take care. ساووا التمارين ليل ونهار، وحاولوا دائما تساووهم وتعتمدوا على نفسكم، وإن شاء الله بتكونوا استفدتوا. وشكرا لكم.